دايولين باحث بجامعة نيويورك اكتشف انه اكو جزء بالدماغ ينشط قبل تنفيذ اي فعل عدائي، وهالاكتشاف بين انه نية الانسان السيئة يتم ترجمتها بالدماغ اول شيء قبل تنفيذ الفعل العدائي، وقال انه من الممكن اكتشاف كل حالات العنف والترهيب والاعتداءات الجنسية من وقت اللي يتم مع سبق الاصرار والترصد من قبل الانسان، ومو بس هيك بل اكو امكانية منعها قبل حدوثها. يعني معقولة اشخاص مثل ابو بكر البغدادي او ابو مصعب الزرقاوي او هتلر لو كان عايش نقدر نعالجهم ويصيرون ناس طبيعيين وعاديين، نشوفهم قاعدين بقهوة، واحد يشرب شاي والثاني قهوة ويفرون دومنا كأي بشر طبيعيين؟ نرجع لهذا الموضوع بعدين. خلينا نروح على واحد مخبل هستيري ما عنده حدود للأذية، ماكو أي قانون أو قاعدة تلزمه، يرتجل الدمار، تحسه إعصار بشري يفلش كل نظام قباله ويحوله هوسة. باختصار هو أعظم شرير بتاريخ السينما. مين ده؟ أبو الجواكر، هيث ليدجر، الجوكر، أعظم مخلوقات المخرج العظيم كريستوفر نولان، وما لكم علاقة بذولا نيكلسون وجارد ليتو. بطل فيلم ذا دارك نايت. هيث وكريستوفر سووا خلطة مرعبة، صنعوا جوكر حقيقي ما عنده أي أيديولوجية، ما عنده هدف، ما عنده مفهوم، وما عنده دافع، أو عنده دافعه للقيام بأفعال شريرة هو الشر نفسه، بحيث باتمان والشرطة والناس ما يعرفون ايش يوجعه وما يعرفون اصلا هو ليش هالقد عشوائي. سؤال، الجوكر شنو نيته من سوى كل هالبلاوي؟ ما عنده نية، مريض نفسي ويستمتع بالشر وما عنده اتباع. زين، كل رؤوس الشر بالعالم ليش اتباعهم كانوا ينفذون اوامرهم؟ هل هم مؤمنين بافكارهم لو مجرد منفذين للاوامر؟ ومنو ذولا رؤوس الشر؟ بعد ما خلصت الحرب العالمية الثانية اصدقائي العلماء صار عندهم اعظم واهم تجربة للشر تستحق التأمل والتوقف والدراسة والتمحيص، وركزوا لي على التمحيص، هي التجربة النازية. اكو علماء شافوا النازية عبارة عن جلادين عندهم استعداد ودوافع لاي فعل وحشي، بينما مجموعة ثانية من العلماء وهم اصدقائي بس مو كلش علاقتنا قوية شافوهم اشخاص يطيعون الاوامر بدون تفكير. ما هذه الرطينة؟ هسه هم شنو بالضبط؟ أدولف آيخمان ضابط بالجيش النازي، هذا كان التشينج اوفر الرئيسي لمحرقة الهولوكوست، هو يحدد بكيفه منو اللي يموت ومنو اللي يعيش. بعد ما خلصت الحرب العالمية الثانية وانتصر الحلفاء انهزم وراح عاش بالأرجنتين. الموساد اكتشف مكانه وراح خطفه من الأرجنتين وجابه يحاكمه بتل أبيب. ليش كان يطيع كل الأوامر اللي تجي من الحزب النازي؟ تجربة ميلغرام تقدم إجابة فريدة من نوعها عن آيخمان وكل شخص يطيع السلطة ويتسبب بقتل غيره. صارت هاي التجربة سنة 1962 بجامعة ييل الأمريكية، سواها العالم ستانلي ميلغرام على مجموعة من المتطوعين لغرض معرفة هدف واحد، إيجاد إجابة عن سؤال شلون الواحد ينفذ أوامر السلطة وينسى هو منو. ميلغرام كذب على المتطوعين وقال لهم إنه هاي الدراسة هدفها معرفة الذاكرة والتعلم عند التلاميذ، ودفع لهم فلوس على هالسالفة. التجربة كانت عبارة عن 3 أشخاص، مشرف مسؤول عن 2 متطوعين، والمتطوعين واحد ياخذ دور مدرس والثاني ياخذ دور التلميذ المتعلم. المدرس يطلب من المتعلم تذكر مجموعة من الكلمات، وإذا ما قدر يتذكرها المشرف يطلب من المدرس يكهرب هذا التلميذ بصدمة كهربائية خفيفة، وكل ما زاد خطأ المتعلم كل ما زادت شدة التيار الكهربائي، وكان المدرس مجبور يشوف المتعلم وهو يصرخ من الألم، بس المدرس المتطوع ما يعرف إنه السلك ما مربوط بالكهرباء وانه التلميذ المتعلم عبارة عن ممثل يتظاهر بالألم. ميلغرام راد يشوف هم راح يوقفون ذول المدرسين عن صعق ذول المتعلمين المساكين لو يستمرون بالتجربة. الصادم بالموضوع انه ذول المدرسين بقوا يتبعون اوامر المشرف على التجربة رغم توسل المتعلمين المربوطين بالكرسي على انهاء التجربة، ان هو الله يخليكم، وذولا ما يقبلون. هاي التجربة سوت ضجة عملاقة بالمجتمع العلمي وتم تجريبها باكثر من مجتمع وجابت نفس النتائج. ميلغرام طلع ب3 نتائج عن سؤال شلون السلطة تغير من سلوكنا وشلون نسوي أفعال خاطئة بس احنا نلقى لها مبررات نخليها متوافقة ويا ضميرنا ونتجنب عصيان الأوامر. أولا، الرغبة بالتميز للدرجة اللي تخلي أداء التجربة أهم من راحة المشاركين. ثانيا، تحويل المسؤولية الأخلاقية بالتجربة للمشرف اللي يؤمر المدرس بصعق التلميذ حسب قاعدة أنا أتبع الأوامر فقط. ثالثا، الاستهانة بكرامة وإنسانية متلقي الصدمة الكهربائية حسب قاعدة لو هو مو غبي وحافظ هاي الكلمات اللي كان لازم يتذكرها كان ما استحق هذا العقاب. زين، حسب تجربة ميلغرام الشر
ما موجود براس ذولا؟ لا موجود، بس هنا الشر تافه ما مخطط إله. خلينا نشوف شلون. صحيفة نيويوركر دست الفيلسوفة العفريتة حنا آرنت لتغطية محاكمة آيخمان من وجهة نظرها. لاحظت حنا انه آيخمان مثل اغلب النازيين بذيك الفترة ما يعرف يفكر من وجهة نظره، هو يعرف ينفذ فكرة الحزب فقط، وهي إبادة أكثر عدد من اليهود الموجودين بالسجلات عنده. يعني ما عنده الشجاعة لمناقشة الأوامر أو القواعد، بالعكس تشوفه يتفنن بتطبيق هاي الأوامر والقواعد. ولاحظت انه آيخمان مو شيطان، كان شخص عادي بس ما كان يفكر باللي يسويه ابد، هو مجرد موظف بنظام شمولي يطيع اوامر النظام طاعة عمياء بدون التفكير، فشارك بجريمة تعتبر من اكبر الجرائم ضد الانسانية. وهنا قالت حنا انه المحاكمة مو عادلة، لان ما حاكمت آيخمان كفرد وانما حاكمته على الايديولوجية، وايخمان كان مجرد موظف بهاي الايديولوجية ما يفهم غير الطاعة وتنفيذ الاوامر. استخلصت حنا من متابعتها لهالمحاكمة فلسفتها الخاصة وسمتها تفاهة الشر banality of evil، وقالت انه عملية التفكير هي باختصار حوار داخلي مع النفس او الذات. وايخمان واللي شبهه وصلوا مرحلة عجزوا بها على التفكير ويا نفسهم، فتحولوا الى كائنات تسوي افعال ناس تفكر عنهم، يعني واحدهم ما يراجع نفسه على اي فعل يسويه. وفلسفة حنا قلبت وجهة نظر هواية مفكرين وعلماء حول الشر وطبيعة الشر. مشت الدنيا ووصلنا للتسعينات، صارت ضجة كبيرة وراء الإبادة الجماعية براوندا ومذبحة سربرانيتشا بالبوسنة، وظهر تنظيم القاعدة كقوة متطرفة تقتل بدم بارد حسب ايديولوجيا توسعية. ورجع الجدل اللي يحكي عن تفكيك الشر. بعام 1996 قالت افتتاحية مجلة لانست انه ماكو واحد قدر يفكك الشر من وجهة نظر بيولوجية. بعد سنة طلع جراح الاعصاب من جامعة كاليفورنيا اسحاق فرايد بورقة بحثية نشرها سنة 1997 قال انه تحول الشخص غير العنيف الى قاتل محترف يكرر فعل القتل بسبب تحولات تصير بدماغه، وخلى 7 اعراض لهاي التحولات وسماها متلازمة الشر. الأعراض: العنف القهري المتكرر، المعتقدات الوسواسية، قلة الحساسية نحو العنف، الحالة العاطفية السطحية الجامدة، فصل العنف عن الأنشطة اليومية، والطاعة التامة للسلطة، والتعامل مع أعضاء المجموعة اللي ينتمي إلها كجماعة فاضلة. وكل هذا يصير نتيجة للكسر المعرفي، وهذا الكسر يصير من تقفل المنطقة العليا بالدماغ وقشرة الفص الجبهي المختصات بعمليات التفكير العقلاني واتخاذ القرارات، ومن يوقفن يشتغلن بدالهن المناطق الأكثر بدائية بالدماغ. بعد ما أطلق نتائج الورقة البحثية مالته سوى مؤتمر صار بباريس حتى يسولف للزملاء نتائج المفهوم الجديد. انطلق بهذا المؤتمر من نقطة مهمة كلش، وهي انه اذا ردنا نفهم سلوك القاتل بالحقيقة لازم نفهم عملية صناعة القرار بداخل الرأس. فحتى يفهم شلون القاتل يفكر بالقتل لازم بالبداية نفهم شلون يتخذ القرارات بحياته. واهم القرارات اللي يتخذها الانسان بحياته هو الانضمام لمجموعة. البشر اتطوروا كحيوانات اجتماعية فائقة تعتمد على وجود المجموعة حتى تبقى على قيد الحياة، واحنا البشر نميل للبقاء بالمجموعة. يعني ببساطة اذا انت تحب لون معين كلش عادي من شخص يجي يوقف يمك لان انت تحب هذا اللون ويمكن يصير صديقك. استاذ علم الاعصاب المعرفي جولي جريزي الباحث بمدرسة المعلمين العليا شرح انه الانتماء لمجموعة صغيرة يحدد الكيفية اللي ننظر بها للغرباء، وهذا الشيء راح يخلينا نكون اقل تعاطف ويا اي شخص خارج المجموعة. وكلش عادي بسبب هالانتماء نحتقر انسانيتهم لان يختلفون عنا بالانتماء. وهنا طرح عمو جولي سؤال: هل التصنيف اللي نسويه هذا من جماعتنا وذاك مو من جماعتنا يخلي الإبادة الجماعية فعل فاضل يستحق التفاخر عند المجموعة؟ زين شنو اللي يمر به الشخص من يجرب أول مرة عملية قتل وفق اتباع الأوامر؟ بكتاب الرجال العاديين للمؤرخ كريستوفر براونينغ سولف عن حالة صارت بكتيبة شرطة احتياطية نازية اسمها 101. قال كريستوفر إنه ماكو أحد بهاي الكتيبة كان مجبر على القتل، ومجموعة قليلة منهم مارسوا القتل من البداية، والغالبية العظمى اللي كانوا يترددون بالقتل خضعوا للتحول بسرعة وصاروا أشخاص بدون رحمة، وأطلق عليهم كريستوفر اسم القتلة الروتينيين. يعني بمجرد أن قرروا القتل صارت هاي السالفة عندهم عادة طبيعية. شلون اكتشف العلم هاي المسألة؟ آن جرايبل باحثة بمعهد MIT للتكنولوجيا سوت مجموعة من التجارب على مجموعة فئران تم تدريبها لاكتساب عادات معينة مثل عادة المشي بطرق محددة بالمتاهات، وأثناء مشي هاي الفئران بالمتاهات الباحثين
وقفوا نشاط الخلايا العصبية بمنطقة قشرة الفص الجبهي اللي تمنع الإشارات الجاية من الجزء البدائي بالمخ اللي هو اللوزة. شو رأسا غيرت الفئران من سلوكها بالحركة، بمعنى انه العادات تم كسرها. هذا الاكتشاف مثير كلش وينطي امل لعلاج الاشخاص المصابين بعادات ما يقدرون السيطرة عليها، مثل الوسواس القهري او متلازمة الشر اللي اكتشفها عمو اسحاق فرايد. تعتقد آن انه هالطريق يقدر يمنع الناس من اتخاذ قرار القتل عن طريق توجيههم لتفكير ثاني بعيد عن التفكير بالقتل؟ مثلا الانتحار بنصكية او كوستر، والله شنو دولة ما يؤمنون بدولة الخلافة. تكبير. قبل الوداع لا تنسون تشوفون المصادر بالديسكربشن. تحيات.